بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين. النهارده في كوني اميره في بيتك. النهارده هنعمل عصير، حاجه متوفره وحاجه اقتصاديه متوفره عندنا في البيت وسريعه. معانا اهو هنقول المكونات بسرعه. معانا عصر 3 ليمونات، معانا معلقه صغيره من النعناع المجفف، معانا كوب من السكر. ممكن طبعا لو في نعناع اخضر مش مفيد. هنحط الاضافات دي كلها مع بعض في الخلاط، هنضربهم ونرجع لكم تاني. ده طبعا عصير صحي ومفيد متوفر معانا في كل بيت. مفيش اي ضرر منه لاي حد من اصحاب الضغط او الامراض المزمنه. طبعا الليمون بيهدي الاعصاب والنعناع كمان، فالاتنين طبعا مريحين معانا في رمضان. هنحط الاضافات ونشغل الخلاط ونرجع لكم تاني وهنشوف مع بعض. دلوقتي اهو رجعنا لكم تاني بعد ما عصرنا الليمون. ادي نشوف معانا جمال الشكل، دي ولا اروع من كده. ادي طبعا شايفين النعناع داب معانا في الخليط. رونق وريحه ومذاق، حاجه تشرفك، حاجه سريعه، حاجه توفر معانا في البيت. طبعا الليمون موجود والنعناع موجود. وادي الشكل النهائي معانا للعصير. ده طبعا ممكن تحطي له مكعبات من التلج، ممكن تحطي له فانيليا، ممكن تحطي له مكسبات ريحه مثلا ميه ورد او فانيليا، حاجه تغير من حاجه تدي رونق ومذاق للطعم. بس احنا حبينا النهارده نعمل حاجه معانا المتوفره في كل بيت. ودمتم بخير وما تنسوش اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.